السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير ومرحبا بكم أنا في لا troisième بارتي من لو سيستيم دانجكسيون ايسونس. في لي بارتي اللي سبقوك كنا شفنا لا كومبيسيون، من بعد شفنا لي ديفيرون تيب ديال لانجكسيون ايسونس. دابا غادي نطرقوا لا فونكسيون جلوبال ديال السيستيم وغادي نشوفوا هاد الاناليز فونكسيونيل اي بلي غادي نديروا لي زيتود ديال لي سيركوي داليمونطاسيون ديالو اكسيتيرا. دونك على بركة الله، كيف ما كنعرفوا حنا كاملين لو سيستيم ديالنا كيرياليزي ليا واحد الفونكسيون برينسيبال اللي هي كياليمونطي ليا لو موتور اون كاربيرون. كيف ما قلنا كيف ما كنشوفوا في هاد الاناليز فونكسيونيل عندنا جوج ديال الحوايج. عندنا لونطريد اللي هو واحد لا كونتيتي ديسونس، وعندي لا سورشيد اللي هو اوسيد واحد لا كونتيتي ديسونس. دونك كيف ما قلنا كاين واحد لا ديفيرون ما بين هاد الكونتيتي اللي كتدخل ليه السيستم وما بين لا كونتيتي اللي كتخرج ليه السيستم. كيف ما قلنا هنا كيدخل ليه واحد ليسونس على بريسيون اتموسفيريك، دونك كيدخل ليه هنا واحد ليسونس عنده واحد البريسيون اتموسفيريك اللي هي واحد بار بريسكو واحد بار اي في واحد ليطا ليكيد، يعني كيكون سوليسيون شيميك 100%. كيف ما قلنا حنا لو سيستيم كيرياليزي بليزيور اوبيراسيون باش ترانسفورمي ليا هاد لا كونتيتي من البريسيون اتموسفيريك لواحد سيرشان بريسيون اللي كيخدم ليا بها لو سيستيم، يعني كيوصلوا ليا بريسيون دو فونكسيونمون دو سيستيم. اوسي كي اوغمونطي لي لا بريسيون ديالو اي كترانسفورميه من ليطا ليكيد لواحد ليطا غازوز. سافو دير كيدير لي واحد لوبيراسيون اللي كتسمى لا بولفيريزاسيون. دونك هنا لا كونتيتي دونطري اللي عندي اللي هي ايسونس كيف ما قلنا على بريسيون اتموسفيريك اي سوليسيون ليكيد. دونك لو سيستيم كي رياليزي ليا واحد بليزيور اوبيراسيون باش ترانسفورمي ليا هاد لا كونتيتي اللي كتدخل لواحد الكونتيتي اللي دوزيد، يعني سافو دير كيدير لها الدوزاج. كيف ما قلنا حنا لو دوزاج اللي كيخدم به الموتور هو 1 غرام ديسونس افيك 15 غرام دهر. هذا واحد لو دوزاج اللي كيتسمى دوزاج ستوكيوميتريك بيان بارفي و بيان ايديال. دونك هنا كيدير ليا بولفيريزي، سافو دير كيترانسفورميه من ليطا ليكيد لواحد ليطا غازوز. هاد لا بولفيريزاسيون سي كيف ما كنقولوا خصنا نترانسفورميو ليسونس لواحد الفويار تري فان، سافو دير واحد بحال الضبابه اللي رقيقه بزاف. حقاش الا كان عندي ليسونس سو فورم ليكيد وغادي يدخل ليا لا شامبر دو كومبيسيون غادي تكون ليا ديفيسيل باش غادي توقع لوبيراسيون ديال لا كومبيسيون. دونك لو سيستيم ديالي باش يخدم خصو واحد لي ديفيرون بارامتر. يعني خصني ضروري باش لو سيستيم ديالي يخدم خصني واحد الانرجي الكتريك ضروريه، خصني واحد الاكسيون كونديكتور، يعني لما انا كومونديش السيستيم ما غاديش يخدم، يعني واحد لي بوزوان موتور ابار لا كونتيتي ديسونس خصو ضروري يخدم، خصني واحد لي نورم اونتي بوليسيون باش ديمينوي زيميسيون بوليون. دونك بعجاله هذه لا فونكسيون جلوبال ديال لو سيستيم. كيف ما قلنا l'injection d'essence cherche à vaporiser finement le carburant pour l'injecter dans la masse d'air admise. Donc la quantité et la proportion du mélange nécessaires sont adaptées en fonction des états de charge des moteurs. Donc عن دابا نمروا الى الفقره القادمه اللي غادي نعرفوا فيها حتى واحد لي ديفيرون سيركوي. دونك كيف ما هنا قبل ما ندوز برينسيپ دو فونكسيونمون وانا ما كنعرفش شنو هما لي كومبوزون وكيفاش كيخدم لو سيستيم ولي سيركوي اللي فيه، غادي نفضل انني نشوف هاد الشامه هي الاولى وما غاديش نركز بالضبط على لي كومبوزون اللي فيها، انما غادي نركز على لي سيركوي اللي كاينين عندي في الشامه. كيف ما كنشوفوا هنايا السيستيم ديالي في بليزيور كومبوزون. هاد لي كومبوزون منهم اللي هما ميكانيك، منهم لي هيدروليك، منهم لي الكتريك. دونك هنا من خلال هاد لي كومبوزون اللي كيبانوا ليا قدرت انني نفرق لو سيستيم ديالي داليمونطاسيون لواحد 3 د الحوايج. كيف ما كنشوفوا هنايا واحد لو سيركوي برينسيبال اللي هو لو سيركوي داليمونطاسيون اون ايسونس. كيبدا هنايا من ريزيرفوار وكيمشي كيطلع كيدوز على لا بومب كيدوز على واحد لو فلتر ضروري باش يفلترها وكيمشي ليا هنا ديزولي يدي ما واقفاش حتى لانجيكتور رومب. دونك كيش انجيكشن هنايا افون لو سوباب وكيدخل ليا لا شامبر دو كومبيسيون. دونك هذا واحد لو سيركوي داليمونطاسيون اللي كتسمى داليمونطاسيون اون ايسونس. كما قلنا هنا كنشوف واحد الروشور او ريزيرفوار، ها هو هنا غادي يرجع ديزولي وغادي يرجع ليه الريزيرفوار. دونك هو هذا ديزولي حقاش ما ترسمش ليا. دونك لا دوزيام سيركوي حتى هو غادي نشوفو، غادي نحاول نديرو واحد اللون واحد اخر
باش يبان لينا مزيان. نشوفوا هنا الليموني. دونك عندي كما قلنا لو سيركوي داليمونطاسيون الاول هو لو سيركوي داليمونطاسيون اون كاربيرون اللي كيبدا ليا من الريزرفوار وكيسالي ليا في الشومبر دو كومبيسيون. لو سيركوي داليمونطاسيون جوج كما كتشوفوا هنا هو لونطري دال لاغ، ها هو لاغ غادي يدخل ليا من هنا، دوز ليا على البابيون، من بعد غادي يدوز كوليكتور ديال لادميسيون اكسيتيرا، غادي يدوز غادي تميلونجي ليه هنايا وغادي يدخل حتى هو لا شومبر دو كومبيسيون. دونك لا دوزيام سيركوي هو لو سيركوي داليمونطاسيون اون اير. هنا عاوتاني غنشوفوا التروازيام سيركوي اللي هو واحد لو سيركوي برينسيبال واللي هو الجديد في لانجيكسيون الكترونيك. كما كتشوفوا هنا هذا لو سيركوي عنده علاقه بالالكتريسيتي. دونك كيما كنقولوا عندي هنا دي ديسبوزيتيف الكتريك بحال لو كالكيلاتور، واحد لي كابتور كتخصم لاليمونطاسيون، لي زاكسيونور هما كتخصم لاليمونطاسيون. دونك باش توقع لي هاد لا مانيير خصني واحد لا سورس دانرجي الكتريك اللي هو لا باتري. دونك هنايا هو هنا يعني لو سيركوي الكتريك كيبدا لي من الباتري، كدوز لي الروليد، كيمشي ليا لي لامب شيموان باغ اكزومبل، بريز دو دياغنوستيك لامب شيموان، كيمشي كي اليمونطي الكالكيلاتور اكسيتيرا. دونك كاع لي ديسبوزيتيف اللي كي نيسيسيت الالكتريسيتي كيمشي ليه، ماشي كيمشي للبومب. او ديزولي درتو بالازرق، سمحوا لي خصنيش نديرو بالازرق، خصني نديرو بالاحمر. شادر بحال مثلا هنايا مثلا غادي يدوز لهنا، يعني اي ديسبوزيتيف كيحتاج الالكتريسيتي غادي يمشي ليه. كما شفنا دونك هنا غادي نمشيو غادي نشيماتيزيو هادشي. هنا كما قلنا مركزناش على لي ديسبوزيتيف بكثر ما ركزنا على ما ركزتش على لي ديسبوزيتيف كثر ما ركزتش. ديزولي على الدروينه، دونك كنت غير كنحاول اكسبليكي واحد شويه. اون باس. دونك قبل ما نشوف هاد لي كومبوزون كل واحد شنو كيدير ونعرف لو رول ديالهم، قبل ما نشوف نيت هاد السينوبتيك، انا قررت انني صايبت واحد لو ريزيمي واحد لانتروديكسيون على واحد لو سيستيم اللي كيجيري ليه هادشي كامل. غادي نمشيو كاملين هنا غادي نشوفوه. كما حنا كنعرفوا في الالكترونيك عندنا واحد لو سيستيم او تي اس. دونك هاد لو سيستيم او تي اس تو سامبلومون واحد لو سيستيم اللي كيخدم ليا في اي سيستيم اوتوماتيزي. هنا كما كنشوفوا شاك سيستيم الكترونيك كيكونوا عنده واحد لي زونطري ديالو، وهاد لي زونطري كتوقع عليهم واحد تريتمون دي زانفورماسيون. ودونك من ورا التريتمون كيكونوا واحد بحال كنقولوا واحد لي سورشي. هاد لي سورشي عندي دونك عندي اونطري تريتمون سورشي. حنا كيف ما كنعرفوا لي فلونطري سو سون دي كابتور. دونك فلونطري كيكونوا عندي واحد لي زانفورماسيون دي كابتور، يكونوا عندي هنا واحد دي كابتور اللي كي ميزوريو ليها دي غروندور فيزيك. من بعد هاد لي زانفورماسيون مثلا بحال عندي دي كابتور كيعبروا ليها لا طومبيراتور. دونك ابري ما كتعبر لا طومبيراتور كتمشي يعني كتوقع على كتمشي كيصيفطوها لينيتي دو كوموند الكترونيك. هاد لينيتي دو كوموند الكترونيك اللي كتسمى الاو سي يو او بيان لو كالكيلاتور، وكاين اللي كيسمى بواشي دو جيستيون الكترونيك. دونك عندها بليزيور نوم، حنا لي تري كوني بهم هو او سي يو و لو كالكيلاتور. دونك لو كالكيلاتور كدير ليهم تريتمون اي ابري كدير واحد دي كوموند اللي كتصيفطهم لي زاكشياتور. دونك لي زاكشياتور هما واحد لي ديسبوزيتيف اللي كيرياليزيو ليها واحد الفونكسيون برينسيبال. باغ اكزومبل لانجيكتور سي ان اكشياتور. دونك هاد لاكشياتور كيدير ليها الفونكسيون ديال لانجيكسيون. دونك بيفيريزي ليها سيرشان كونتيتي دو كاربيرون في لا شومبر دو كومبيسيون بعجاله. دونك لو سيستيم او تي اس يعني كتكون عنده واحد لونطري اللي عباره على دي زانفورماسيون دي كابتور، كتوقع على هاد دي زانفورماسيون تريتمون يعني المعالجه كيعالجوا البيانات. من بعد كتصيفط للسورشيت اللي هما لي زاكشياتور. دونك اونطري دي كابتور تريتمون لو كالكيلاتور سورشيت هما لي زاكشياتور. دونك كابتور اكشياتور كما كنشوفوا بعجاله. عاوتاني نعاود ما فيها باس نذكروا بلي ديفيرون سيركوي اللي عندي. دونك كيما هنا كنشوفوا عندي 3 circuits principaux. Donc le système d'injection essence, sur le système d'injection essence, on a 3 circuits d'alimentation principaux. Donc le circuit d'alimentation en air كما قلنا انا عندي واحد دو سيركوي كيكلف ليا بالاليمونطاسيون اون اير، يعني هو اللي مسؤول ليا باش يدخل ليا هذيك لا كونتيتي دير الموتور ديالي او بيان لا شامبر دو كومبيسيون باش تحرق. لو سيركوي الثاني هو لو سيركوي داليمونطاسيون كاربيرون، يعني هذا ريسبونسابل
باش يوصل ليا واحد سيغتان كونتيتي من ريزرفوار لا شومبر دو كومبيسيون لي سيركو تشارج بطبيعه الحال اللي هو باش كيخدموا لي ديسبوزيتيف كاملين في لو سيستيم اللي هو لي سيركو داليمونطاسيون الكتريك. دونك استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونتلاقاو في الفقره الجايه اللي غادي يكون عندي، غادي نديرو فيها دي تيشيت لي ديفيرون كومبوزون اكسيتيرا.